Bonjour, bonsoir, bonne nuit, je sais pas à quelle heure vous allez voir la deuxième partie de le live. Naissez-le sur YouTube. غتكون justement تحطات من مورا la première partie. كندير لكم بيزويات غنكون بيان سور كنشكركم على لي كومونتير ديال لا بروميير بارتي حيت انا عارفاكم ديما كتعطيوني لي كومونتير زوينين. دونك ميرسي جو فوز امبراس خليكم ليلي. ناخذ اول متصله معنا ونقولوا بسم الله. سلام تضحيات. فريمون كنشكرك على اللايف اللي كديري والنصائح القيمه اللي كتعطينا. المهم انا صراحه بغيتك تعاونيني في واحد الحاجه. دابا انا عندي بروميير اني ماستر في ليكونومي وكنحس براسي غادا وكنتراجع اللور، لا المستوى العطاء ديالي، لا الموتيفاسيون، لا النيفو ديال القرايه، النيفو في لي لونغ. المهم كنحس براسي غادي وكنتراجع اللور. الناس غاديين تيزيدوا كل عام تيزيدوا في حياتهم، تيزيدوا تيتقدموا، انا غادي وتنرجع اللور وهادشي كيضرني. بعد انت هادشي اول حاجه بغيت نقول لك ميرسي بوكو بور الهضره زوينين اللي قلتي ليا. اول حاجه الحبيبه ديالي كيخصها تعجبك وما كيخصهاش تضرك هو انك tu t'es remise en question et tu t'es comparé à toi-même et tu as remarqué qu'il y avait la faille. C'est pourquoi tu m'envoies de l'enregistrement lui ou certainement que tu as cherché sur internet ou certainement que tu as demandé les gens qui sont autour de toi. انا rien que pour ça je te félicite. انا rien que pour هاد اللقطه هادي كنصفق لك وتنقول لك برافو عليك. نكملوا وغنجاوبك على شنو قلتي لي الحبيبه. وانا يلا عندي 22 عام ومن داك النوع اللي بيسوتي وكيبغي غير يجلس في الدار خامول. كيبغي غير يجلس في الدار، ما كندير حتى شي اكتيفيتي. فريمون كنحاول انني نخرج نمشي جمعيات زعما هكا ندير. راه جوستومون راه الجلوس في الدار الشباب راه سي اون اكتيفيتي اللي فيها 1 مليون ديال لي زاكتيفيتي. راه نتوما اللي بالنسبه لكم لي زاكتيفيتي هما اللي كتحلوا فيهم الباب ديال الدار وكتخسروا فيهم الفلوس ولا اللي كتشوفوهم سور لي ريزو سوسيو. سو ني با جوستومون لي زاكتيفيتي. شي غير تجلسي مع ماماك واحد نص نهار العشيه وتعاود لك دي زيكسبيريونس باسي وتستافدي منهم وتدخلي معلومات جداد لراسك راه سي اون اكتيفيتي. واش شي تحلي انستغرام وتدخلي تشوفي غير لا مود راه سي اون اكتيفيتي. شي تعيطي لصاحبتك في التليفون وتشدوا النميمه في واحد صاحبتك اخرى راه سي اون اكتيفيتي. شي تنوضي للدوش تهزي غير صابونه بوحدها تغسلي وجهك راه سي اون اكتيفيتي. راه سي سا راه فو باناليزي لي زاكتيفيتي اي لي زاكسيون اللي كديروا في حياتكم كل نهار لدرجه وليتو كتقلبوا على ان بونور اللي سا نيكزيست با. سي ان بونور كوميرسيال دار باش يدير لكم في الاشهارات ويدير لكم في لي ريزو سوسيو. راه لي انفلونسور سي كوا تا سا ريبريزونط دي كانو ديال الاشهار. راه فين ما مشيتي يا دو لا بوب، فين ما مشيتي راه سي كوميرسيال. خدم دماغك عباد الله، خدم هذا خصو يخدم. هذا لما خدمش وتبعنا غير الريح اللي جاي يدينا on sera jamais content, on sera jamais épanoui, on sera jamais satisfait. حيت كنعيشوا داكشي اللي بغاو الاخرين، حيت كنحققوا لي زاتونت ديال الاخرين، حيت اون نو كومبار الاخرين. لو جور اللي غنكونوا ايدانتيك لراسنا وكنقارنوا راسنا براسنا وكنتشبتوا بلي غاسين ديالنا وكنديفلوبيوهم اون لي اميليور، سي سو جور لا كون افانس. سي سو جور لا اللي كيكونوا عندنا افكار وكيكونوا بزاف د الناس باغيين يديروا بحالنا وكيكونوا بزاف د الناس كيوليو باغيين يتانسبيرو منا حنا اللي اون دوفيان اون سورس دو موتيفاسيون لي زاتر. جيسبر كو فهمتيني وراه غنجاوبك مازال. اكتيفيتي ولكن ما كنقدرش، هذا مشكل. ثاني حاجه عندي مشكل مع الناس. انا ماشي شي وحده اجتماعيه، فاش يجي شي واحد تيتزاد شي واحد جديد كنسكت، ما كنهضرش نهائيا. وخاصني نولف بنادم على مود عاد باش كنقدر انني. وشكون هذا اللي قال لك بلي هادشي مشكل؟ شكون هذا اللي قال لك بلي هادشي مشكل؟ شكون اللي قال لك بلي انت انسانه غير طبيعيه؟ شكون اللي قالها لك حبيبه؟ شكون؟ بالعكس انت انسانه طبيعيه، سي ان كومبورتمون نورمال دين دو بيرسون نورمال. انت شخص عادي كتاخدي وقتك باش تعرفي على الناس وما كتيقيش فيهم بالزربه. فين هو المشكل اللي عندك؟ على هذا مشكل. الا عندي انا كنت كنسكت ماشي حيت كناخذ الوقت باش نتيق، هنا كاين مشكل. الا كنت كنسكت باغ بوغ هنا كاين مشكل. دو كوا جي بوغ؟
حاجه كنخاف لي يضحكوا عليها الناس. علاش انا جاكسبت با سا؟ واش بعدا هاد الحاجه كاين كيفاش تبدل ولا ما كاينش كيفاش تبدل؟ ان ensemble de questions que je me pose bien évidemment pour avancer. ما عندكش مشكل. انت هنا ما عندكش مشكل. عافاك بغيتك تقولي لي كيفاش نديفلوبي زعما من كيفاش نديفلوبي من لي كومبيتونس ونكتسب مهارات نديفلوبيهم ونكتسبهم، نديفلوبي داكشي اللي عندي ونكتسب مهارات جداد، وكيفاش نكون انسانه اجتماعيه، وكيفاش نتحول من انسانه خاموله لواحد الانسانه اكتيف. وشو سمحي لي الانسه الخاموله، دابا انتي تو كونسيدير كوم انسانه غير اجتماعيه. بعد الشجاعه اللي عندك اللي خصك تقولي لها الحمد لله راسك بعدا باش تنوضي وديري انغيسترومون بالصوت ديالك وتحطيه في ان لايف وتحدي الناس كاملين يعرفوا صوتك ما يعرفوش شغلهم، هذاك ليسونسيال بور توا سي طون انتيريس، انتي تحسي براسك مزيان راك انسانه شجاعه. يعني انتي ماشي انسانه غير اجتماعيه وخاموله، كاين بعدا واحد لاباز اللي نقدروا نبداو عليها. ممكن هاد الانطوائيه اللي عندك او لا هاد الطريقه باش كتنغلقي على راسك الا ما كنتيش كتاخدي وقتك باش تعرفي على الناس، حيت الا كنتي كتاخدي وقتك باش تعرفي على الناس راه هادشي هو اللي خصو يكون، كسوا هضرتي ولا ما هضرتيش كيخصك تمشي بشويه. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ دونك باش تمشي بشويه عفاكم هادو اللي كيبقاو يقولوا لي مشى صوت، راه نتوما اللي عندكم المشكل، راه ما عنديش انا ما تحركتش من بلاصتي وما عنديش كيفاش يمشي الصوت، وانا كنبقى نقرا مشى الصوت انا كيتلف ليا. دابا جي بيردو لو فيل كيس كون فخا نجيب الصوت نجيب لو فيل كيس كو جو فري. عرفتي نتوما دايرين بحال حزيزقات الحمام ما كتجلسوش، ما عقلتوش كان كيقولنا بابا حزيزقات الحمام ولا حزيزقات العرس. المهم هادوك اللي كيكونوا يا حزيزقات الحمام ولا حزيزقات العرس هما اللي ما كيسكتوش، هما اللي ما كيريحوش الارض، كيبقاو دايرين الصداع هكا كيتبربصوا كيترطاو يتلفونا حنا. استغفر الله. رجعوا للموضوع ديالنا اللي هو الانسه الجميله. كلنا باش نشرح لك واحد الحاجه في العشرينات من 19 عام حتى لواحد 26 بعد مرات حتى 28 عام حتى 30 عام تندوخوا واحد شويه تيتلف لينا الراس، تنتلفوا واحد شويه. علاش؟ لانه في هذه الفتره هذه كنكونوا كنتاخذوا القرارات، كنكونوا كنبنيو المستقبل ديالنا، كنوجدوا الاش بغينا نعيشوا من بعد. سي نورمال اننا كنتلفوا شويه، كتجينا شي شويه د الخلعه، هذا قرار خصنا ناخذوه نتحملوا مسؤوليته، من بعد تكون عندنا عائله غيكون عندنا مسؤوليات، اون فو لو ميور بور نو. سي نورمال كاين دو ستريس، دونك سي تو افي نورمال انني كنتخربق باش نقدر نميتريزي هاد التخربيق ديالي انا وما ياثرش ليا على لافونسمون ديال الحياه ديالي. هنا كيحضر الستيلو والورقه، كنقسم لكم يمين الله الى الناس كيحقروا القوه ديال ان بابي اي ان ستيلو، وانا كنتحدى اي واحد يهز ورقه وستيلو مي بور دو فري ويكون مع انسان اللي يقدر اي اونكادري. لو ما عرفش اونكادري راسو ولا بغيتيني اونكادري كنجي عندي مرحبا بك. يحط الاهداف ديالو، وملي يحط الاهداف ديالو يضرب دويره في لي موين دو باغ. اش عندي اش مساعدني باش نوصل لهذا الشيء اللي بغيت واش ما مساعدنيش. ملي نلقى داكشي اللي ما مساعدنيش نحط ان انصامبل دي زيكزارسيس. لي زيكزارسيس كوم جي ديت سوا نعيط لان بروفيسيونيل سوا جيو عندي مرحبا بكم سوا قلبوا سور انترنيت. حطوا لي زيكزارسيس قدامكم، حطوا ان بلان داكسيون، ان بلانين برنامج الاسبوع. اش غندير دو تيلا تيلور لا ديك 5 مينوت خصني نعرف انا عندي شنو باغا ندير فيها، وندير اشياء. الاهداف دوك اللي حطيت انا كبار ندير لهم اهداف صغيورين سور دي سيمين سور دي جور سور دي موا، باش انا كل نهار كنحط راسي فوق المخده كنحس براسي جي باسي اون جورني كونستركتيف كي فا كونتريبيو في لو ديفلوبمون وكيفاش انا غادي نافونسي بالحياه ديالي. Et c'est un protocole avec lequel je travaille مع des centaines de femmes et d'hommes. والله العلي العظيم الا دوك لي تيمواناج اللي كتشوفوا زعما راه ما كنزيدو عليكم حتى شي حاجه، راه كنحطوهم لكم من عندهم. C'est pas parce que je suis ultra méga performante, peut-être que j'ai des trucs en quoi je suis spéciale, ça c'est sûr, hein, parce que كل واحد فينا اللي يونيك، كل واحد فينا عنده لي كاباسيتي ديالو باش كيقدر يخدم وباش يقدر يدير بزاف ديال الحويجات. مي ليسونسيال سي كو هادي هي لا روسيت ماجيك. Il n'y a pas quelque chose d'autre pour avoir de la motivation, pour être épanoui, pour être satisfait et heureux ou la heureuse dans sa vie. Et bien évidemment, l'ensemble des activités et l'ensemble les points forts et les points faibles, l'insan اللي غادي يحطهم خصو يكون انسان منطقي، ماشي انسان عنده هاد لي فايده ديال سو فيكتيميزي، عنده داك لا انا لا
بعد هاد الكلمات هادو والله العظيم انا جلي فيت مع بزاف د الناس طابلو الكلمات اللي غنتخلص منهم في حياتي. عندي مشكل انا ما كنعرفش، انا خصني نسكت، انا هذه ما كنديرهاش، هذا مشكل. هذا شدوا هاد الكلمات كاملين، الكلمات كاملين السلبيه اللي كتستعملوا في حياتكم كتبوهم وتفاداوهم وعودهم بكلمات ايجابيه وشوفوا الحياه ديالكم كيفاش غادي تتبدل. الحبيبه ديالي في قبه البرلمان لو بروميير مينيستر ديالنا ديال المغرب سي اخنوش كيهضر باللغه الفرنسيه كيخاطب الشعب المغربي. انا سي لا او جي كومبري كو الحمد لله اننا كنا قرينا اللغه الفرنسيه في المدرسه، واننا كنا في قبه البرلمان الناس كيهضروا باللغه الفرنسيه. انت من الشعب اللي حاطين لك هذاك الشيء خصك تسمعيه باش تجي انا الاولى تقولي لي نهضر بالعربيه. سيري عندهم هما قولوا لهم يهضروا بالعربيه، نهار نشوف انا هاد الناس كيهضروا بالعربيه غنعرف راسي انا كاينه في واحد البلاصه اللي الناس كيهضروا غير بالعربيه. انا شفت هاد الناس كيهضروا بالفرنسيه دوك جي كومبري اوتوماتيكمون باللي الشعب المغربي كيهضر باللغه الفرنسيه كيف ما انا كنهضر بها حيت كنخدموا بها، حيت قريناها من سنه ثانيه ولا ثالثه في البريمير. الناس اللي قراو في البوبليك والناس اللي قراو في البريفير قراوها من لا بوتيت. جيسبر كو جو سوي كلير سور سو بوين، حيت انا كنبقى ندير فيكم راسي حتى كنلقى راسي ما كنهضر لا بالعربيه لا بالفرنسي، كيتوضر ليا كلشي. من زكين كيفاش نكي اغروم صافي. انا هضرت معاك باش عجبك الحال. هادشي اللي كنعرف. وانا ما كرهتش نتعلم اللغه ديال الشلحه، كتعجبني بزاف. الا كيعجب واحد فيكم كيهضر باللغه الامازيغيه الماليه كتعجبني الامازيغيه، من اللغات اللي كيجيوني زوينين. اولا من اللهجات ما عرفتش واش لغه ولا لهجه، المهم كتعجبني اللغه الامازيغيه ولا اللهجه الامازيغيه. الحبيبه ديالي يا ربي تكوني فهمتيني داكوغ. J'espère que tu as compris ma réponse. Et puis, sois courageuse. عندك 22 عام قلتيها، tu es encore jeune. On n'attend pas de toi تريبي لينا العالم. C'est normal que tu en aimes un. C'est normal كنتي باقي كتعلمي بزاف د الحوايج في الحياه. C'est normal مازال بزاف ديال لي زيبروف كيتسناوك، بزاف ديال الحوايج مازال غدوزيهم، بزاف ديال التجارب غيكونوا صعاب غدوزي منهم باش تقدري دوزي منهم و زعما بزاف توقفي على رجلاتك وما تبقايش واقفه عند تجربه. اي خصك الحبيبه ديالك تعرفي، الحبيبه ديالي تعرفي راسك مزيان وتكون عندك اون فيزيون او بريالابل على المستقبل ديالك، تكون مكتوبه مصايبه مقاده. لا جو بير با مون énergie, j'adore les répondre. Aïcha, moi ma passion dans la vie c'est instruire les camps. Je le fais toujours et je le fais gratuitement, y a pas de souci. Je suis là, hein. Ça ne me dérange pas. En aucun cas ça me dérange. Si ça me dérange ما نجاوبش انا. متنسيه انا اول وحده ما كنديرش شي حاجه العكس ديال لي زانتيري ديالي، كندير اشياء اللي غاده مع لي زانتيري ديالي. لغه ماشي لهجه. انا بغيت شي حد يعلمني اللغه الامازيغيه حيت انا اللغه الامازيغيه كنعرف فيها نكي كمي منزكين اغروم كفاس تمازيت اشكيد ساول هي هدر صافي هادشي صافي. سالا لي القاموس. سالا لي القاموس ديالي ديال الشلعه. كنعرف بلاتي نسيت عليها. بلاتي مشى. واحد الكلمه كنت كنعرفها بشلعه ناضيه. هادشي اللي قلت لكم مشيت بها. اروس. تنعرف اروس ما صافي. عرفتي زعما راه خرجت لكم كاع الشلحه اللي موضره عندي لداخل. هذاك الشيء علاش خفت ليلى. يخا انت هي كنعرفها. تعلم المهارات راه جوستومون لي بيبي ديالي راه سي لونسومبل دي زيكزارسيس اللي غدير باش تخدم على راسها، لانه المهارات ما يمكنش نجي نقول لها انا ان انسومبل د المهارات جو با فينيغ. راه سي اون ليست اللي مكتوبين فيها الغرق ديال الحويجات، ولكن باش نعرفوا شنو هما المهارات اللي غيخصوها خصها دوز من هاد لي زيتاب. التعرف على الذات. كيفاش غتعرف على ذاتها؟ اولا تعرف راسها منين جايه، يعني تصالح مع لو باسي ديالها، تكتب التجارب ديالها كلهم قدامها، تخرج منهم دي مورال وتسامح لراسها. اول حاجه ديرها تقبل
داكشي اللي فات وتسامح لراسها وتعتبر هذاك الشيء كم تجارب صيفطهم لها لونيفير انا اللي غنسميه الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى صيفط لها مجموعه ديال التجارب باش تعلم مجموعه ديال الدروس باش يعطيها لو ميور باش تكون كتستحق لو ميور، حيت كاينه لا نوسيون ديال لو ميريت في الدين ديالنا. دونك انت خصك تاخذي داكشي القديم تخرجي منه الاشياء اللي غتنفعك في المستقبل وتقبليه وتسامحي لراسك عليه، حيت غتلقاي راسك اي حاجه طرات لك كانت عندك فيها نسبه ديال الغلط او لا حليتي الباب باش يدخل عليك الريح، خصك تعلمي باش داك الباب ما تبقايش تحلي ولا حليتيه تعرفي تسديه. bien évidemment tu traces le futur. voilà ce que j'ai envie de faire, voilà ce que j'ai envie de faire, voilà ce que j'ai envie de faire. ملي غنعرف راسي شنو بغيت واجي دابا نهضروا اشنو عندي انا اللي غيساعدني باش نوصل لهذا الشيء، اش ما عنديش كيفاش غيولي عندي هذاك الشيء اللي ما عنديش. اي سي لا و جو في élaborer mon planning. ثقوا فيا يا البنات والله درتو هذا الشيء اللي قلت لكم يا تتحسوا بالسعاده المطلقه البنات ولا الوليدات، راه سي فالابل بور تو الموند. لا قلت لكم انغيسترومون فوكال حيت نتوما كطيحوا ليا بهضرتي، داكشي علاش انا ملي غنلقى شي واحد كاتب ما غنقراهش. بونسوار تاتا حياة، جيسبر كو تو فا بيان. شكرا بزاف لللايف اللي كدير لينا والنصائح اللي كتعطينا، فريمون كتعطينا واحد لا بوزيتيفيتي الحياه وكنشوفوا بواحد لو كوتي لي بوزيتيف كومون. بون انا عندي واحد البروبليم. انت بعدا اول بروبليم عندك عرفتي شنو هو؟ كتهضري بشويه كتهضري بشويه بزاف عرفتي باينه غنتعذبوا باش نسمعوها لونجيسترمون والله. سي كنت كنعرف واحد السيد ومازال كنعرفو مي بور لانستون اوني سيباري. باش ما نطولش عليك بزاف نعطيك غير لو ريزومي ديال هاد لا ريلاسيون. نسمع واحد السيد في بيريود بلاتي وعفاكم نحاول نطلع لكم المنصه باش نشوفوا. نسمع واحد السيد في بيريود كوفيد وفي الاول ما كنتش كنبغي، كان كيتصرف معايا زوين، ديك لامبورطونس الزايد، ديك الهضره الزوينه، وانا والو ما كنتش كنبغي، ما كنتش كنتسوق ليه نهائيا. ابري لو كوفيد جوستومون فاش حلو لينا وداك الشيء بدينا كنتلاقاو عاد لا ريلاسيون ديالنا. انا حسيت براسي انني راني كنميل ليه، ملي شفتو كثر هكا اون فاس وهادي، هو ملي عرفني كنميل ليه وهادي، وطولنا في لا ريلاسيون ديالنا دوزنا فيها بريسك ان نو. العام ديال 2021 صافي انا وليت كنحس براسي كو شو. بعدا باش نقول لكم سامحوني غادي نقطعوا ونخليها تكمل لينا القصه. هذا العلاقات ديال فتره كورونا والناس ديال الجوايج ديال فتره كورونا الاغلبيه الاغلبيه الساحقه عندهم مشاكل ديال انهم غيفرتكوا الجوقه حاليا، لانه لا بيريود ديال الكوفيد خصنا نعترفوا بواحد الحاجه، سي لا بروميير فوا غنعيشوا اون بونديمي. ما عمرنا ما عشنا شي بونديمي، كانوا دي زيبيديمي مي كانوا صغيورين ما سقناش لهم كاع الاخبار، مي اون بونديمي مونديال كانت اول مره غنعيشوها. دونك كلشي خاف يموت، كلشي خاف نهايه العالم، كاين اللي ولا كيصلي، كاين اللي قال صاحبته غنجي نخطبك غيحلو وبقات لا خطبه لا والو. ما تبقاوش تكونفياو الظروف اللي تيكونوا تحت لا بريسيون، ما تبقاوش ديوها في الهضره اللي كتقال لكم الله يرحم لكم الوالدين بالفم. راه كل ما يقال بالفم يمكن ان يسحب. الاشياء اللي كنثق فيها انا هي الاشياء التي تقاس باليد، ما يقال بالدرقوش لا اثق فيه. انا تنقولها لكم لا بنات كنتو او اولادا كنتو، راه حتى الولاد كاين اللي تلاقى معاه قالت لي انا غنطيب، انا جدام، انا انت من الدار، دخلت للدار قلبت عليه الفيسا. اهدر من انظر اللي عنده شي علاقه من 2020 يرد معاها البال ومولو المشاعر. انا مزوقه فيكم. اتاشي على لوي وكنبغي وكذا، ومني شافني بحال هكاك ولا بحال كيلعب عليا ولا كيقطع
كيقطع لي التليفون ولا كيهز لي صوتو ولا بزاف الحوايج. المهم عشنا واحد العام بزاف ديال لي ديسبوت، ما مره ما جوج ما 16 ما 20 ما 30 ديما توجور الديسبوت. ما كيحترمنيش، ما كي لا فاصون دو بارلي، هضرتي ما بقاش كيفهمها. صافي Bleti, quand vous êtes dans une relation, soi-disant vous êtes avec une personne que vous aimez, c'est-à-dire une personne اللي دارت شي حوايج باش نتوما تبغيوها. هاد لا بيرسون دو جور او لوندوما الى شانجي دو كاركتير، جات بغات تبدا توري لك واحد الوجه اخر، انت بينك وبين راسك كيبان لك كو tu mérites pas ce qui t'arrive، وبلي الا با ريزون، وحتى لا سي tu mérites يا بيرسون بعدا اللي عنده الحق يغوت عليك ولا يهز عليك يديه ولا يدير لك شي حاجه. علاش كتبقاو؟ واش كتقولوا زعما الا مشيت ما غاديش يبقى يرجع يهضر معايا؟ ورا طون ميو لا ما رجعش يهضر معاك صاحبتي. سويون لوجيك صاحبتي. انا جو بريفير تبكي واحد 15 يوم ولا تبكي واحد عام كل سيمانه مره. ما عرفتش هادي ولا كيجيني الناس ولا كيعجبهم يتعذبوا، ولا كيعجبهم البين، كيعجبهم العذاب، كيعجبهم الاحساس بالالم، ولا كيحماقوا عليه. عندي une histoire que je vais raconter. Ça ce n'est pas une histoire, ça c'est de la merde. Quand tu laisses une personne تغوت عليك وتخسر معاك الهضره وتخسولي et te violer verbalement ولا بيديها ولا peu importe، راه هادشي ما كيتقبلش. هادشي راه ما سميتوش الحب. الحب هو احساس بريء من هادشي كامل. الحب هو احساس نظيف ونقي، فيه الاحترام، فيه التقدير، فيه الاهتمام، فيه خاف عليا نخاف عليك، فيه لي زانتيغي كومان، فيه لو بارطاج، فيه لا كومونيكاسيون. اتونسيون، راه المصارن في الكرش وكيتضربوا، مي سكي في كو كنتصالحوا وكنرجعوا سي كو اون كومونيك، اون بارل، كنحلوا فمنا. اي لا كومونيكاسيون ماشي المعنى ديالها لي غوبروش. كومونيكي راه سي ان اخ. راه خصني نعرف نوصل لك الفكره ديالي سون بوغ اوتون مينيرفي، سون بوغ اوتون نقص منك، سون بوغ اوتون نضرك. اي سيرتو فاش كيكونوا حاضرين الاحاسيس وحاضرين العلاقه. علاش ما كتهش يدك وتصرفق امك؟ حيت عرفتي امك غتمشي للعكاشه هنا ولا هي غتشرف في جهنم. ما كتفهم، واخا ما عادش تقول لك كتسكت، واخا تكون مسطي بيرفير سو كو تو فو كتسد فمك. باغ كونطخ هذيك بنت الناس سي با غاف، شويه ديال الذنوب هنا ولا نشوفوا كيفاش نديروا نحلوها. الله يرضي عليكم عافاكم وحق الله. راه ما عمر الحب ما كنعسى والله. دابا نتوما كتصاحبوا معاهم كيخليو ضربوكم، كيعجبكم الحال، كيجيو عند بنات اخرين، دوك البنات ما كتخلاش ضربوهم، كيصدقوا في المشاكل، كيقولوا لهم نتوما اللي مسطيات. البنات كلهم كيعجبهم يتخلا ضربوهم. لا خويا، هادوك اللي كيعجبهم يتخلاو ضربوهم سي بنات مسطيات، بنات خارج لهم العقل بوحدهم، ما عندهمش بينا علاقه. حنا الناس العاديين ما كيعجبناش شي واحد اخويا يضربنا. عندنا كرامه وكنحترموا راسنا وكنقدروا راسنا. نهار يكون عندك معنا مشكل فيان كومونيكي افيك نو. اي بور كومونيكي افيك نو اول حاجه غسل فمك، ما تجيش بفمك خانز وتخرج ليا الخنز اللي عندك لداخل نسمعو. انا حك سنيناتك مزيان وجي قول لي هضره نقيه وشوف واش ما غنمزككش. راه نقدروا كاع ما نبقاوش مع بعضياتنا ونمزكك. حق الله الا عندكم اعاقه سمعيه. ماشي كلشي كنهضر على واحد مجموعه الناس عندكم اعاقه في التواصل ديالكم. حق الله الا عندكم اعاقه هنا، اعاقه. انا كنهضر في موضوع بعض المرات تنتشاغل نشد شي وحدين نشبه فيهم يتصرف عقل. حق الله. المهم هو ما يسول الحال وقال لك باغي الزواج باغي المعقول، مشينا معاه على قد هضرتو كيف كنقولوا. جاب افكتيفمون والديه، جاو عندنا للدار، درنا تعارف غير. وبلاتي والله حتى غنعاود نقطعك على اللي باغي الزواج وباغي المعقول تخليه يخلي ضربوك ياك. سامحيني لا شي دابا انا نقدر نلزق نقش بها راسي ونقول هاني في سفير الوطن. حيت سي با لوجيك. Excuse-moi ma belle. Jusqu'au là c'est la fin du mois. Ma chérie,
اللي دخل لك هاد الفكره لراسك خرجيها انت بيديك، حيت انت باينه فيك بنت مثقفه وقاريه، ماشي بنت ما مثقفاش وقاريه، ما قارياش، انت بنت مثقفه وقاريه وواعيه تبارك الله وصل عن بيه عليك. حنا باش نقول لك انا باغا نتزوج بيك خاصك تكون كتحترمني، ماشي حيت انت خاصك بغيتي تتزوج بيا ماشي مشكل ما تحترمنيش، فهمتيني؟ المنطق. في لو موا 12 صافي السيد كنقول ليه فوالا دابا حنا درنا واحد لو با، يعني خصك تجمع راسك، خصك صافي خصك تشوف حياتنا، خص بزاف د الحوايج خصنا نديروهم، الزواج تاعنا هادي هو من داك الجوغ اللي ما كتحسيش به، ما كتحسيش به حار، ما كتحسيش به ولد الزمان، ما كتحسيش وي راه جوستومون حبيبات ديالي، وراه دابا هادشي هذا هو التعارف، راه هنا علاش كنتعارفوا معاهم، راه باش نتزوج بيه خاص يكون فيه هادشي كامل. واش انا جو فيكسي لا دات دو مون مارياج افيك اون بيرسون ما فيهاش لي كريتير، علاش كنقلب؟ وراه جو بي با لوي اون فولواغ، راه نهار الاول ما كذبش عليا ونهار الاول نقص مني. واش فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ العيالات ما عندهمش المنطق، سيري اختي باهيه، سيري العيالات راه ماشي عندهم المنطق، عندهم المنطق وعندهم الذكاء، وفي خاطر كاع العيالات اللي قاريين وكيديروا شي حاجه في حياتهم ومحترمات وغاديين بالمستقبل ديالهم للقدام غنبلوكيك، حيت انت اول وحده ما عندكش المنطق و تو نو ريبريزونت بارتي. حنا منطقيات وعندنا المنطق، هاد البنيته عندها المنطق، هاد البنيته الا ايتي جوست مانيبولي. راه يلاه هضرت لكم على لا تكنيك بوشان بول، هاد لا تكنيك هادي ديال نشدك نعطيك الحب والغرام ونقلب عليك وجهي، من بعد عاوتاني نرجع نعطيك الحب والغرام ومن بعد جو تو غابس حتى كنقتل لك ديك الثقه ديالك في راسك. نقدر نقول لك السما في صفرا تقولي لي هي عندك الحق وطالع فيها لورانج، سي دو لا مانيبولاسيون، الا ايتي مانيبولي الا ان جو نو فوا. اش من منطق كتسناي منها؟ حنا راه اون دون لو سون الاخرين اللي كيتفرجوا، اما هي راه كنهضروا معاها بالادب وكنقولوا لها بلي هانيه. المهم هو انك داركتي الخطا ديالك واليوم تو لو بارطاج معانا باش تصحيه. تكالما يا صاحبتي، قالت لك النساء ما عندهمش المنطق، وهذوك اللي كيسوقوا الصواريخ وكيطلعوا القمر وكيعالجوا المرضى. تحيه نضاليه. ايوا هذه بخاطر العيالات. انا شي ميكرو كاع نغنيو لهم. الحبيبه ديالي سي الى اون بيرسوناليتي سوا ديزون فيبل، راه جوستومون الي مانيبولي. اريتي كمان. قاد المسؤوليه ملاشي بزاف، ساشون كو عنده 36 وانا يلا عندي 24 وكنحس براسي انا عندي العقل عليه، عندي الاهداف عليه، كنحلم بزاف، كنشوف القدام، باغا ندير دي بروجي، باغا ندير بزاف د الحوايج معاه، فهمتي؟ كان بزاف د الحوايج، ولكن هو انا بالا كيخسر عليا واخا ان شاء الله. وصلت بيه الوقاحه كيقول لي انت اللي ما باغا تزوجي، كون بغيتي تزوجي بيا كون نقصتي ليا من الصداق، ما تبقايش تشرطي عليا، ما تبقايش ديري ليا بحال قلتي. هو باغي مرا فابور وباغي تكون خدامه وتعاونوا. انا عارفه هادشي وبغي غوتي لا. وين هاد الراجل هذا؟ خصهم يقطعوا لينا ديك نيتفليكس في المغرب، حق شي الدراري مشاو بعيد. حنا خصهم يحيدوا لنا والله شي المغرب خصهم يشدونا واحد شويه د الوقت يقطعونا على العالم. لا خصهم يقطعونا على العالم تيقريونا، حيت حنا شدينا التقدم وشدينا الوعي وجلسنا تنشيرو به من قزيزيبته. هاكا تنشيرو به، ها جالسين نشيرو به، نضربوه مع الحيط، نجيبوه من الارض، نطلعوه للقمر. لا خاصنا نتعاونوا مع بعضياتنا، باسكو لا فام ولات تتخدم، ولات كتخرج للمجتمع، وانا كنحترم لا فام وخصها تخدم. باغ كونطخ تدخلي للدار غادي نقص منك وغنخلي ضربوك وغتغسلي لي رجلي وغطيبي لي انت الشا. المنطق. عيطوا لي المنطق عداد المراه وعيطوا لي المنطق عداد الراجل، حيت بجوجهم باش يقدروا يعطيونا كوبل بحال هكا ويتعايشوا ويكونوا مع بعضياتهم، راه بجوجهم فيهم المشكل. راه انا غنحماق لكم اليوم. شحال هادي ما سمعت لي زيت مويس. حبيبه جيسبر كي كتسمعينا انت، راه مازال ما درتيش هادشي هذا،
راه انت مازال ما وقلا انت كتقولي قال لك العرس من بعد، يعني باقا ما درتي عرس ما والو. اتاسيون. امل انني انا اللي دايره راسي، وانا اللي شنو نقول لك، انا عارفه هادشي ما مسلكنيش، ولكن انا اللي بغيت علاش قلت لك هادشي وعلاش دويت معك قطعه حياه. بغيت نقد راسي، بغيت نعرف كيفاش نخرج من هاد لا سيتوياسيون. كنحس براسي غدا كنتشر ما بقى عندي لا المورال حتى شي حاجه، خدمتي خرجت منها بزاف الحوايج، ما بقاش عندي الخاطر لا مع دارنا لا مع حتى شي واحد، بقيت كاع كنخرج باغا نقد راسي، ما عارفاش كيفاش نوض، ما عارفاش كيفاش ما عارفاش جوستومون ما عارفاش. راه ماشي ما عارفاش راه غير ما حاولتيش تعرفي. شي ملي كنكون جالسه وكنفكر في المشاكل كاملين دقه وحده، وكل مشكل كنعطيه 5 دقائق ونحزق الاخر، راه ما عمرني ما غنلقى لهم الحلول. راه لا بروميير دي شوز اللي كيخصك ديريها انت في الحياه ديالك مع هاد الولد هو الاول. هذاك الشيء اللي قلنا ديال التجارب، شدي هاد الولد هذا عاودي لراسك غير هادشي اللي كيدير لك، وكتبي داك الشيء الخايب حطيه في ورقه. ياك خاطيبك يعني ما غضربكش ماماك ولا خوك لا الكاه، لصقيه في ماريو، قراي مع الصباح، قراي مع الغدا، قراي مع العشاء، فين ما تجيك سخانه سيري قرايه. ومن طون هذاك الطابلو ديال لي زوبجيكتيف يكون عندك ما يدار. خرجي تقلبي على خدمه، ما تقولوش هي الخدمه ما كايناش. انا غنخرج كل نهار نحفي صباطي ولا واخا نمشي خويا على رجلي، كل نهار غنمشي نقلب على خدمه، كل نهار غنقلب سوغ انترنت، غندخل انا داك اللينكدين غادي نتابونا لكاع لي ديغاش ديال كاع لي سوسيتي اللي كاينين في المغرب. غادي ندير شي حاجه في حياتي، غادي نقلب على ان بيتي بروجي نبداها عباد الله. نمشي نشري عاد كيلوطات نعاود فيهم البيع، انا نمشي نشري عاد تقاشر، نشري تقاشر فيهم البنان، واحد فيه الاشاص، كل تقشيره مرسوم فيهم، نجي نعاود غنلقى شكون غيشريو من عندي. نجي انا نصايب انا غير بسطيله ونصورها ونحطها في الانترنت ونبدا نصايب العباد الله البسطيله ياكلوها، وغادي نلقى اللي يقضي معايا غرض. انا جالسه في دار وايديه واكله شاربه، يا غيان كي مي بريس باش ندخل الفلوس من غدا، خصني غير نبدا، جو دوا جوست كومونسي. وهذا الشيء غيان كو انني نتكونسونطرا عليه كيفاش غننجح حياتي، وشنو باش غنبدا، واش من خدمه غنخدم، وفين غنقلب وفين ما غنقلبش، وغيعمر ليا الوقت. راه ما غنلقاش الوقت فين نفكر في ميكروب بحال هذا، حيت هذا ميكروب في التعامل معك. اما هو نبقى فيا، خصو يمشي يشوف ليه طبيب، خصو يمشي يتعالج الولد، ولا باغي الحلول مالح او ميم طون، حتى الحلول مالح كيتكال، ولا باغي يكون سخون ويكون بارد او ميم طون، امبوسيبل. مرا ديال الدار كيف بوكو دو شوز بور موا، ماشي حتى مرا ديال الدار، حيت هي فاش كتكون في الدار كتكون مقاسم انت ويا ليطاج تو سامبلومون، انت كتخدم في الزنقه وهي كتخدم في الدار، فول ستوب. داكشي علاش كتصرف، وداكشي علاش كدير داكشي كامل اللي كدير، حيت المسؤوليه ديال الدار سي با ان تروك فاسيل. واخا تكون معاها مرا كتعاونها، المسؤوليه ديال الدار صعيبه صافي، حيت ملي كنوصلوا للمستوى ديال عندها مرا كتعاونها، كيكونوا المسؤوليات ديال الدار كثر شي شويه، كيكونوا زايد فيهم نغيزه، زيد المزيد دقيق. شوفوا نهار ما كتحترموش ليكواسيون ديال الراجل راجل والمراه مراه، راه كطيحوا في المشاكل. راه ما كيكون مصروف، كيكون الخريان ضاربو، كيكون المعيور، كيكون بزاف ديال الحوايج ما غيعجبوكش. بقاو تحترموا ليكواسيون، لا ما تزاديتوش لتنفقنا، تزاديتو لتؤنسنا. انسوا، اعطينا الانثى، كوني الزوجه، كوني الان ام الاولاد في العلاقه مع الرجل. اما في العلاقه مع نفسك كوني بيزنس وومن، كوني مديره، كوني طياره، كوني طبيبه، كوني خياطه، ليسونسيال كوني لا ميور فيرسيون دو توا. هادشي اللي كيتسنى منك راسك والمجتمع. الا قال لك شي راجل العكس ديال هادشي، اعطيه باتساع، حيت لن تكوني سعيده، ولن تركبي على الخيل ويجربك او بور دو لا مير. اللهم سمعي الهضره. ما كاينش او بور دو لا مير. ملي كتمشي او بور دو لا مير tu payes pour de la merde. وبلوس المعيور والهواتاج والصداع، وكيقول لك امي احترميها، امي ديري ليها، امي فعلي ليها، لدرجه انه في الاول كنت كنخاف. عطاني واحد النظره لامو بحال كنت كنخاف منها. ملي جات عندنا للدار وهذا ودوات مع ماما وداكشي،
غير السيد عادي، ماشي شي حاجه، ماشي داكشي اللي كان كيقول عليها. هو كان كيعطيني لامبرسيون كو خاصك ما تقوليش لماما هكا، ما تقوليش ما ديريش معاها فحال هكا، خاصك كيفاش ديريها، خاصك كيفاش تعاملي معاها، خاصك هادي. وفيه كثرة الاوامر وكثرة الغواتات وكثرة النقير وكثرة الصداع، ولازم نكون انا عصبيه وحاره، وكنبغي زعما كنبغيه يلمح راسو، كنبغي يدير على شي رجع، كنبغي بزاف د الحوايج. هو اللي طالع ما كيتصور. عافاكم البنات، واش نتوما هبيلات، واش ما عطاكمش ربي نتوما الوالده؟ راه عطاك ربي الرحيم، ونهار يخرج منه شي برهوش ولا شي برهوشه عطيها الحب والحنان، وبقاي تقولي ليها ديري وها ما ديريش، وقولي انا بغيتك تنجحي ورسمي لها خطه ديال المستقبل. ملي تلاقي مع راجل راه ما جبدتيش من الرحيم ديالك نتيا، راه جبدتو مرا اخرى. هذيك المراه الاخرى كفيله بانها توكلوا وتشربوا وتشوفوا معاش نعسوا معاش فاق ودير لي هادشي كامل. انت المؤنسه الزوجه اللي من بعد كتولي الاهل. امتى كتولي الاهل؟ بالانس، ماشي دير مستقبلك دير. واش انا هذيك اللي والداني ما خالعانيش غنخاف منك نتيا؟ راه ما تبقاوش تبدلوا تهزوا شي كاسكيطه ما ديالكم، شو حق الله. عندك كاسكيطه ديال مرتو، انت كاسكيطه ديال مرتو، وريه ولا عماسير وخليه. عيت معاك انا نوريك شنو خصك دير، ما بغيتيش انت. انا كنجي من المندادي هو نقل فوتادي، انا جيت نعاونك، انت بغيت نعاونك وانت كتغضي لي. يقلب بيك لهاد العام للعام الجاي، لا 3 سنين اللي من مورا اخويا نمشي انا نبكي على وحيلي. يا ويلي فرع راسي معاك انا، باش دير طايله لراسك وعلى خويا جمع نصي مع نصك. سير الله يسر ليك اخويا، سير اش خلا ولد صاحبتي، سير بحالك لا عندك شي غلط زيد تقدع. شوفي بنيتي، شوفي ما تخافيش وما تقوليش سي لو ديرني اوم سور تيغ وحقا قبل عليك وحقا راه ناقصين فيك شي حوايج. راه عندهم دي تكنيك دو مانيبيولاسيون اللي كيستعملوهم، اللي انا قلتهم في البدايه ديال اللايف، اللي كيوصلوكم لهاد الدرجه ديال لومبريز. شوفي بنيتي، سي با لا فين دو موند. فتكي عليك هاد الزوقه ياكي قالت لي بدلي الفلتر اختي، واخا هانا بدلته. حشومه عليك، عجبتني الثقه في النفس زعما هادشي دابا لك فلتر. او ماي جاد يعني انا زوينه. فرتكي الزوقه والله العظيم الا باقيين بزاف ديال الرجاله غتعجبيهم، وبزاف ديال الرجاله غيبغيوك تكوني معاهم، وبزاف ديال الرجاله غيعطوك الحب والحنان، وبزاف ديال الرجاله سواء غيكونوا اصدقاء ولا غيكون الزوج ديالك ولا غيكون المدير ديالك ولا غيكون الاب ديالك ولا غيكون الولد ديالك. سو ني با لو ديرني هوم سور تيغ. والحب اللي تيخصك تيخصك من هاد لي باني كاملين باش تكوني فرحانه وباش تكوني سعيده وباش تحسي براسك مزيان. ملي كتختصري السعاده ديالك على ان سول باني كتبداي كطيحي في هاد المشاكل هادو. اوجوردي نوضي وقفه رجل واحد. اشنا هي وقفه رجل، وقفه مراه واحده او لا رجل واحد اللي بغيتي كوم تو فو. لوحي من موراك هادشي كامل، تقبلي بانك دخلتي في علاقه مع واحد السيد وزربتي، كان عليك تاخدي الوقت ديالك باش تعرفي عليه، والمره الجايه خصك تفالوريزي راسك اكثر من هكاك. علاش؟ لانه كتستحقي الاحترام، كتستحقي راجل يبغيك بوغ سو كو تو اي، كتستحقي ماشي غير راجل، الناس اللي يكونوا دايرين بيك ناس يجروك للفوق ماشي ناس يجروك لتحت. لانه فاش كنكونوا مع شي حد اون كومونس ا بيردر نو طرافاي، اون كومونس ا بيردر نو شوفو نو زور دو سومي، هنا اون دوا نو بوزي لي بون كيسيون. هنا راه ما كنبقاوش في الحب والغرام، هنا راه كنوليو في شي حاجه توكسيك اللي كترد بينا اللور. اتونسيون. Donc aujourd'hui, ce n'est pas encore trop tard. C'est une relation qui a commencé en 2020. De quoi tu me parles? 2020 كنا مسالين ما نحسبوش حنا 2020 حيت كلشي كان خايف يموت وما كانوش داكشي ديال الديفيرتيسمون، كلشي جالس في الدار. يعني الوسيله الوحيده اللي كانت عند متعه الشباب العازب هي الواتساب ولي زابيل فيديو. راه شحال من واحد صاحب في كورونا وتفارق في شهر 7. فهمناش كاين شحال من واحد قال لها نتزوج بك في شهر 5 وتفارقوا في شهر 7. دونك ما يبقاش فيك الحال، سي دي تروك كي اريف. فهمتيني؟ aujourd'hui نوضي تكونسونطري على لو غاتو ديالك، عاد باش قلبي عليه باش بغيتي تزوقي لا سويغيز اللي غتزيديها فوق لو غاتو. ولاني كدير الحلوه، باش تقادي الحلوه ديري دي زوبجيكتيف، ديري شوفي اش بغيتي ديري، شوفي شي خدمه، شوفي شي فورماسيون غتقريها وغادي تافونسي بك في خدمتك، شوفي شي قلبي على ان اوتر طرافاي، كومونس ان بيتي بروجي.
خدمي على الحوايج اللي ما كيعجبوكش في راسك وما تبقايش تعاودي الحياه ديالك للناس باش ما يبقاوش يعايروك بها ويغابيسيوك بها. شوفي شنو ما كيعجبكش في راسك خدمي عليه. كنتي غليظه عرفي راسك علاش غليظه، ما عجبكش راسك غليظه ضعافي. كنتي ضعيفه عرفي راسك علاش ضعيفه، ما عجبكش راسك ضعيفه سيري تريني وكولي وراه غتغلاضي. تفهمنوني ما تفهمناش؟ ما تبقاوش ديروا مشكله ويا با دو بروبليم. لو بروبليم الاساسي اللي كاين في هادشي كامل هو انتي، ماشي كاع هو هاد الشخص هذا، لانه هاد العلاقه انتي الا عالجتي راسك غتفرتكيها وانتي فرحانه. ولكن باش تقدري توصلي لهاد المستوى بداي بهاد النقط اللي قلنا. اشنا هما الحوايج الخايبين اللي دار ليا هاد السيد هذا. غنكتبهم انا في ان بابي، غنبقى نشوفهم بالصباح وبالعشيه باش نبقى نفكر راسي. انا ديك لا كونسيونس ديالي خصها تفيق. انا مبغاش ننسى هاد التجربه. جاكسبت لا رupture. Je ne peux pas éventuellement être avec une personne qui me rabaisse et qui ne me respecte pas. Une personne qui ne m'aime pas, parce que si tu m'aimes ou là tu me portes dans ton cœur, tu ne peux pas تسمح انني نبات شي نهار كنبكي ولا نبات شي نهار قلبي مقجوج عليا. انت pourtant tu l'as fait من نهار تلاقيتك. فين هو الحب؟ اش من حب؟ علاش كنهضر؟ لما بغيت ندير لي ساكريفيس، لما بغيت نعطي الغرام الواحد. انا قلبي بيت مكمش، هو كيستمتع بديك التكميشه اللي مكمش قلبي وتيقول تزعطات فيا. ماشي حشومه عليك. هذه احسنوا بالقوارير رفقا بالقوارير راس القاروره. Je suis fatiguée. Oh my god. شوفوا ادعيو معايا. هادشي د العروقات ونشوف هاد اللي كنعرق ونجف يتبدل ليا حسنات. راه هادشي اللي كيزعمني ندير لكم اللايف. ادعيو معايا الله يغفر ليا. وقولوا لي الله يرحم الحاج. اللي بغى يدعي معايا يقول لي الله يرحم باباك. هذه الدعوه الزوينه اللي كتعجبني انا، ديال الدعوه اللي كتعجبني وكتبرد ليا قلبي. ليال انا تغنخلي عشتك. ايوا هادشي اللي عطا الله. نمشيو نعسو في حالاتنا حيت بديت كنبوكي. بديت تندخل ونخرج في الهضره. بدا يبان عليا العيا. غنزيد شي شويه غنقول شي كلمه ما هياش. اللهم نمشي الناس. امين الله يرحمه ولي برحمه الله. وبابا بابا عرفتي بابا مسكين حاقرين عليه ملصقاه حدا ماما حيت الصوره الكبيره ديالو اللي كانت عندي خداوها ليا ملصقاه حدا الحاجه. الله يرحمه ويوسع عليه يا ربي في هاد الليله. خليك لي عيشه الحبيبه الله يحفظكم ليا. خليكم لي ويخلي لكم ماماواتكم وباباواتكم واللي ميت ليه شي حد الله يرحمه وليه برحمه الله في هاد الليله هادي. ايوا هادشي اللي عطا الله الوليدات. هذا هو جهدي ما بغيتش. انا بغيت نمشي في حالتي. جو فو سويت ان اكسيلون ديبي دو سيمين. الحبيبات ديالي مي كليونط الا كنتو في لو لايف غدا غنصبط يماكم حيت شلطنا شونس د الليل هادي. ومن قبيله وانا كنشوف لي كومونتير كاينه فيكم اللي باقا فايقه حتى ل 11. استعدوا الاش غتسمعوا من عندي ان شاء الله في الحصص ديالكم. الاسماء ديالكم راه قمنا بتسجيلها هاد السيمانه. نتفاهموا على داك البلانين اللي ما تيتحترمش. الاخرين الناس الاخرين زعما اللي ماشي مع دوك الناس الحصص قادوا لو بلانين ديالكم وبداو تنعسوا بكري. ما تبقاوش تعطلوا في النعاس. انا راه ما بقيتش غادي نتعطل عليكم باش ندير لايف من هنا لقدام باش ما نبقاش شاداكم حتى ل 12 ونص الليل. Sinon, je vous souhaite un excellent début de semaine. Je vous embrasse. تهلاو في راسكم بزاف وديروا لي الطياره باش نعاوتاني ندير لكم ان لايف تري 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 بروشينمون. يلا باي باي. يلا باي باي.